السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. اليوم جيت نفصل معكم قفطان ديال جوهره. كنشدو الثوب، كنتنيو على جوج، كنفصلوا الامام هو الاول. غادي نشدو دابا الطول، عندنا فيه 1.36 متر. صافي غادي نطراسيو باش غادي نبداو العبار من العنق. هنا غادي نديرو 8 سنتيم ديال العنق. وغادي نهبطو ب2 سنتيم على حسب التكويره ديال الظهر. غادي نشدو الكتاف ديالنا، عندنا فيه 18 سنتيم وغادي نزيدو سنتيم ديال الخياطة، هي 19 سنتيم. غنحطوها وغنطيحو الكتاف ب3 سنتيم. صافي وغادي نسطرو، غادي نزيدو الكتف مع العنق. غادي نهبطو دابا نديرو التركيز. داك العبار اللي عندكم في الكتاف كتزيدو على 2 سنتيم، غادي تولي 20 سنتيم. غادي نهبطو وغادي نشدو دابا العبار ديال الصدر. عندنا في الصدر عندنا فيه 26 زائد سنتيم ديال الخياطة، راه عندي فيه 25 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 26. كتحطي 26 نيشان. والخط اللي هبطنا فيه في التركيز كتقسموه على 2 وكتدخلو بسنتيم باش كتجيك فيه داك الدورة. صافي غنطلعو هنا ب3 سنتيم باش كيجينا التركيز داير. وهنا الايفازي غادي نهبطو ب15 سنتيم كل وحده والعبار ديالها. وغنديرو 24. صافي هنا في الجلايل غادي نديرو 45 جلايل على حسب كل وحده شنو بغات، كديري 45 حتى 50. هنا درت انا 45. صافي غنشدو دابا الطول، عندنا 1.36 متر، غنشدوها من العنق حتى لتحت، وعاوتاني غادي نشدوها من العنق ونجيبوها للبلاصه فين طرسينا الجلايل 45 باش يجيك نفس العبارة، ما يجيوش الجناب طايحين. و1.36 متر راه خليت فيها التكفيفه ديال الطول. صافي نسطرو دابا، نسالو ما بين الخط ديال الايفازو والجلايل. صافي دابا سالينا العبار ديالنا، بقاو معايا غادي نقطعو ونوريكم الطريقة الاخرى كيفاش. هنا غادي نقطعو العنق، ودائما من تبغيو تقطعو قطعو على خارج ديال الطباشير باش داكشي كيمشي في السورجه وفي الخياطة. وهاد الطريقة اللي فصلت بها ديال الداخل في الخارج، كتفصل القدام بوحدو والظهر بوحدو. صافي البنات هنا صافي قطعت، وغادي نهز دابا القدام وغادي نحطو على الظهر. داك الثوب الاخر كيبقى متني على جوج. هنا غادي تخرجوا سنتيم ديال اللي كيبقى في القدام، غادي تخرجوا سنتيم ديال الخياطة فين غادي تجي الرانده، حيت هذا غادي تخدم بالرانده وصافي غادي تقادوه. وحاولوا تمشيو بنفس العبار، داكشي اللي خليتو الفوق اللي تخليوه لتحت باش ما يجيكمش décalage في الثوب. هنا صافي ملي قديتو، ولا بغيتو الطراسي وكتعدو الطراسي بالطباشير وتحيدو الثوب من الفوق، ما بغيتوش صافي كتقطعوا النيشان كيف ما درت انا. هنا قطعت انا النيشان صافي. هنايا ساليت التقطاع، غادي نجمع دابا داك ال pièce وغادي نفصل لك. صافي البنات دابا ملي ساليت التقطاع غادي نهز داك القدام اللي فصلت عليه الظهر وغادي نردو لبلاصتو باش غادي نقطعو العنق، ال col تاع العنق. هنا ال col ديال العنق على حسب شحال قد ما بغيتي نتيا ديري فيه. هنا درت فيه انا 11 سنتيم صافي. وغادي ديروا داك التكويره وغادي تقطعوه. هنا صافي غادي نجمعو داكشي اللي فصلنا وغادي تخلي واحد ديال القدام باش غادي نفصلو عليه الكمام. هنا صافي كنجمعو الثوب. هنا صافي حليتو درت الثوب على هنا، غادي نتني الثوب على 4، جوج الاكمام كيجي تا هو الثوب على 4. صافي تقادو الثوب مزيان، يجي بحال اللي لتحت بحال اللي الفوق باش ما يجيش الثوب مجموع لداخل. صافي هنا نشدو الطول ديالنا، عندي فيه 54 زائد الخياطة، زايدة فيها الخياطة، دائما نزيدو الحساب ديال الخياطة. هنا الاكمام غادي ندير ليها الفصاله ديال الاكمام بالطريقة العصرية. غادي تشدو العبار ديال التركيز شحال فيه 26 سنتيم، وغادي تعبروها من ديك النقطة، تعبروا 26 سنتيم فين جاتكم. صافي كطراسيوها وعادي ديروا خط ما بين النقطة ديال الطول والعبار اللي شدينا ديال التركيز. صافي ونسطروها. صافي داك الخط اللي درنا غادي تشدوه غادي تقسموه على جوج، تشوفوا النصف ديالو. غنديرو 26 مقسوم على 2 هي 13.5. وكل نص غادي تقسموه تا هو على جوج، ديك 13.5 غتقسموه على جوج، والجهة عاوتاني الاخرى غتقسموها على جوج. النص التحتاني غادي تدخلو بسنتيم، غتدخلوها للداخل، والفوق غادي تخرجوا سنتيم. هانتوما كتشوفوا كيفاش. صافي هنا غادي نشدو الدورة ديال الكم، العبار ديال الدورة ديال الكم عندي فيه 20 سنتيم. كتشدو ديال الذراع، وعاوتاني غنشدو العبار ديال القدام الكم، الدورة ديال الكم. صافي وغادي تسيلو بالنقاط. بالنسبة للبنات انا هاد القفطان ما غاديش نخيطو انا، غير فصلته. هذا قفطان ديال الراندا غادي تخدموا مولاتو.